Peace be upon you, first grade student, Translation Department, College of Arts, Iraq University. This is your instructor, Dr. Ron Alberti. I'll be giving you a new lecture titled Translation Strategies by Morphological Unpacking, Paraphrasing and Transliteration. مرحبا بكم طلبتنا الأعزاء في قسم الترجمة المرحلة الأولى كلية الآداب بالجامعة العراقية. معكم مدرسكم مدرس الدكتور ابراهيم البياتي، ومحاضرة جديدة في مجال استراتيجيات الترجمة. سوف نسلط الضوء على 3 استراتيجيات مهمة جدا: استراتيجية فك الشفرة اللغوية، واستراتيجية إعادة الصياغة، واستراتيجية التلتين اللغوي. Translation by Morphological Unpacking. First of all, we have to talk about the introduction. It's understood through the previous lecture lexical gaps of Arabic morphological derivation chains sometimes produce other types of words that have no equivalent in English. كما فهمنا في المحاضرة السابقة أن الفجوات اللغوية على المستوى المعجمي في اللغة العربية قد تنتج بعض الأحيان كلمات ليس لها مرادفات باللغة الإنجليزية. النتيجة ماذا؟ These gaps are resulted by differences in the productivity of morphological rules across language. وهذه الفجوات المعجمية ناتجة عن ماذا؟ ناتجة عن اختلافات في إنتاجية الكلمات والقواعد الخاصة بإنتاج هذه الكلمات. القواعد مثلا تربط الكلمة هاي بكلمة هاي تنتج كلمة هاي، وبهذه تستطيع أن تقول أنها اختلافية على مستوى القواعد. إذن هذه الاختلافات نجمت عن ماذا؟ اختلافات في تشكيلة القواعد اللغوية. مثال على ذلك: The verb أخضر has no equivalent in English because the adjective green doesn't undergo the morphological processes that drive verbs from adjectives. كلمة اخضر أو فعل اخضر، هذا الفعل هو كلمة أخضر بدون أي فتحة أو كسرة. أخضر يعني green، لكن اخضر هذا فعل. هل له مرادف لغوي باللغة الإنجليزية؟ ليس له مرادف لغوي ما لم يتم معالجته بالطرق المعنية. إذن كيف نستطيع أن نعالج هذه الفجوة اللغوية؟ The best answer for this problem is to unpack the structure of the Arabic word and spell out its semantic content in English. In other words, the verb أخضر can be unpacked as turn green. إذن علينا أن ماذا؟ علينا أن نفك شفرة هذه الكلمة من خلال ماذا؟ من خلال فهم الكلمة وفهم معناها الدلالي. إذن اخضر turn green، اسود turn black، احمر turn red. إذن نضيف له فعل turn من أجل ماذا؟ من أجل أن يكون هذا الفعل له معنى مفيد ومرادف جيد في اللغة الإنجليزية. In other cases, the relevant English morphological processes are productive. وفي بعض الحالات تكون منتجة. The outcome إذن why the outcome doesn't lead to the same thing. لماذا لا تكون النتائج لها نفس مثلا الشيء، أو مثلا لماذا لا تؤدي النتائج نفس المعنى أو نفس الكلمة أو نفس المرادف؟ سوف نعرف لماذا. The outcome doesn't reach out to the same thing or cannot be employed in the same way as the Arabic source word, as in the case of المنتظرين in the example mentioned below. كلمة منتظرين مثال سوف نشرحها. The Arabic active participle is equivalent to many agent nouns. إذن هذه الكلمة لها مرادف أكثر من مرادف اسمي باللغة الأخرى that ends with suffixes are، التي تنتهي بالكلمة أو مثلا المختصر النهائي أو مثلا المؤشر النهائي er أو ant. مثلا teacher، assistant teacher. The participle منتظر describes someone who is waiting. إذن الكلمة هذه المنتظر تصف شخصا ما ينتظر شيئا ما. But the English counterpart، لكن المرادفات اللغوية لهذه الكلمة waiter يعني ناذل، anticipant متوقع، expectant متوقع، have very different meanings. إذن إحنا قد تكون لدينا كلمة باللغة العربية ذات مرادف باللغة الإنجليزية على المستوى الظاهري. إذن منتظر who is a person who is waiting for something. إحنا عندنا waiter وعندنا expectant وعندنا anticipant. هذه كلمات قد تعني لها إشارة معنوية تشير إلى كلمة منتظر، لكن ليس لها معنى صريح مرادف حقيقي باللغة الإنجليزية. زين. Therefore they can be ruled out as successful translation candidates، ويمكن استبعادها بوصفها مرشحات ترجمية جيدة. Instead وبدلا من ذلك we can unpack the morphological structure. يمكننا ماذا نفعل هنا؟ يمكن أن نفك هذه الكلمة لنعرف
كيفية ترجمتها المنتظرين those who are waiting. إذا مثال عليه وبعض هؤلاء المنتظرين لفرصة الشراء لديهم الاستعداد لدفع أي مبلغ. Some of those waiting for an opportunity to buy are willing to pay any price. إذا منتظرين صار شنو؟ waiting for هاي الطريقة اللي انت تقدر انت تسيطر عليها وتفهم نفسك بها من خلال الترجمة. اذا احنا ما نقدر نقول waiter ولا نقول expectant ولا نقدر نقول، اذا احنا حولناها we decoded the term or we could say we unpacked the structure by translating its connotative meaning من خلال ترجمة المعنى الإيحائي لهذه الكلمة وليس المعنى الظاهري، لأنه احنا المنتظر على المعنى الظاهري لها أكثر من معنى لكن لا يؤدي المعنى الحقيقي، بالنتيجة تكون الترجمة خاطئة. The usefulness of unpacking strategy. Unpacking is a useful strategy when it comes to translating morphologically complex words. طبعا عملية الفك هذه مفيدة جدا عندما نترجم كلمة ذات اسلوب وهيكل او هيكلية معقدة. We can use it to deal with nouns inflected for natural gender. يمكننا استخدام هذه الكلمة للإشارة إلى الكلمات أو مثلا الأسماء التي تقبل التذكير والتأنيث. مثلا طبيبة نقول female doctor. Causative verbs اضحك to make someone laugh. إذا اضحك to make someone laugh. إذا احنا فكينا كلمة اضحك وحولناها إلى to make someone laugh 4 كلمات أخرى لتكون واضحة. And many other derived lexical categories. Most Arabic locative nouns have lexicalized ماذا؟ have lexicalized or derived English equivalents, but that doesn't mean we can always use them. For instance, when we translating the locative noun مستقر in the following example, we need to analyze the context to choose between the derived counterpart settlement and the impact equivalent settling place, because the sentence under consideration is about refugees and immigrants rather than settlers who opt for settling a place. إذا إحنا أحيانا يعني نكون أمام اختيارات كثيرة. هل نستطيع أن نختار الكلمة المعدلة التي قمنا بترجمتها حسب السياق وقمنا بفك شفرتها، أم نختار المرادف المطلوب ترجمته وموجود في اللغة الإنجليزية؟ هذا السؤال نستطيع الإجابة عليه من خلال قراءة السياق. إذا السياق قد يكون هو اللاعب الرئيس في اختيار المرادف الأنسب للكلمة المعنية باللغة الأخرى. هذا هو المطلوب. لفهم هذا الموضوع سوف نقدم لكم هذا المثال. وفي عام 2006 وحده وصل أوروبا 9000 عراقي وتوجهوا نحو السويد كمستقر نهائي. إذن إحنا ما قلنا settlement، مستقر مو settlement يعني استقروا يعني مخيم أو استوطنوا. مستقر نهائي settling place. إذن إحنا كيف عرفنا إنه مستقر هم لاجئين؟ كلمة مستقر نهائي as a final settling place for refugees and immigrants. settlement مستوطن يختلف معناه حسب القاموس عن كلمة مستقر للذي يأتي ويهاجر. المهاجر ذهب ورجع وأتى من العراق إلى أوروبا ثم استقر في دولة أوروبية تسمى السويد وهكذا. إذن settling place المستقر النهائي. إذن إحنا كيف ترجمنا؟ In 2006 alone 9,000 Iraqis arrived in Europe and headed for Sweden as a final settling place. إذن settling place هو المستقر النهائي لهؤلاء العراقيين. بهذا عرفنا أن نختار الكلمة. كيف عرفنا؟ من خلال سياق النص. Translation by paraphrasing. It's defined as a process of rephrasing the text in the target language when the employment of certain words and expressions to explain certain terms. This strategy is mostly used in rendering the word that has no equivalent in the target language or culture specific term as in the following example. إذن translation by paraphrasing ماذا تعني؟ ترجمة عن طريق إعادة الصياغة. هذه الاستراتيجية تستخدم عندما لا يوجد مرادف لغوي، لا تجد أنت مرادف لغوي مقارب للكلمة الموجودة في لغة المصدر في لغة الهدف، أو عندما تكون هناك كلمات ذات ثقافة محددة أو كلمات مرتبطة بثقافة محددة ليس لها أي صلة بالثقافة الأخرى، نضطر إلى استخدام استراتيجية إعادة الصياغة، معناها إعادة تعريف هذه الكلمة داخل متن الترجمة لتكون الترجمة واضحة.
أجل عودته لمصر حاليا بسبب سوء الأحوال الجوية تشهدها حاليا وموجة الخماسين التي من الممكن أن تؤثر على حالته الصحية. إذا كلمة خماسين معناها رياح، احنا ما عندنا رياح شمالية وزوابع وعواصف. الخماسين هو أنواع العواصف التي تهب على مصر في فترة من الفترات. إذا كيف نترجمها؟ He postponed his return to Egypt for the time being because of the bad weather there and the wave of the spring sandstorm that might affect his health. إذا spring sandstorm هي الكلمة أو العبارة المناسبة التي فسخناها احنا إن صح التعبير باللغة الدارجة نقول إلى spring sandstorm. إذا تعريف الرياح الخماسين هي رياح موسمية ربيعية تأتي على شكل عواصف ترابية أو رملية، وهكذا تكون الترجمة واضحة. Transliteration هي استراتيجية أخرى التلتين اللغوي، احنا شرحناها سابقا لكن نشرحها من جديد. Transliteration is defined as the process of employing target language letters in describing source language terms. In other words, the translator can make use of such strategy when he is assigned to render proper nouns and culture-specific terms because of lack of equivalent term in the target language. However, this strategy is completely helpful because it doesn't convey the message to the target language readers. Therefore, it's very important to be accompanied by another strategy like footnote or explanatory strategy such as to make the theme of a target language crystal clear for a target reader. إذا التلتين اللغوي هي استخدام حروف لغة الهدف. مثلا احنا عندنا لغة عربية وعندنا لغة إنجليزية، النص المطلوب ترجمته هي نص عربي مطلوب ترجمته إلى اللغة الإنجليزية. عندنا كلمة احنا ليس لها مرادف لغوي في اللغة الإنجليزية مثل كلمة عدة. كلمة عدة هاي الفترة التي تجلس فيها السيدة في المنزل بعد وفاة زوجها في سبيل المثال. إذا كلمة عدة احنا ما عندنا هيك مرادف لغوي باللغة الإنجليزية. ماذا نفعل؟ نستخدم الحروف الإنجليزية باعتبارها هي لغة الهدف في رسم هذه الكلمة باللغة الإنجليزية. نكتب عدة حروف إنجليزية لكن نفس الصوت باللغة العربية. إذا احنا ما أثرنا على الرسالة التي نريد أن نوصلها إلى اللغة الأخرى وقراء اللغة الأخرى. وبالمناسبة لا يكفي أن نستخدم هذه الاستراتيجية في ترجمة أي كلمة من لغة إلى لغة أخرى، علينا أن نستخدم استراتيجية مصاحبة لها مثل استراتيجية التوصيف الذيلي اللي نستخدمها مثل هوامش، واستراتيجية التعريف داخل المتن، وبهذا نستطيع أن نصل إلى ترجمة مناسبة لقراء لغة الهدف. وفي الحكشة احتل المركز الأول مركز شباب هوارة عدلان. In Hakasha, an Egyptian traditional hockey-like game, Howard Adalan Youth Center came in the first place. إذا احنا هكشة نفس الشيء، هكشة بقت هكشة an Egyptian وقمنا بتعريفه. إذا احنا استخدمنا استراتيجية التلتين. هذه الكلمة أعزائنا الطلبة هي كلمة نفس الصوت هنا لكن بحروف إنجليزية، لكن هذا لا يكفي أثناء عملية الترجمة. ماذا علينا أن نفعل أيضا؟ علينا أن نقوم بتعريف هذه الكلمة من خلال an Egyptian traditional hockey-like game، فهي لعبة مصرية قديمة تشبه لعبة هوكي الإنجليزية. وبعد إذن أكملنا ترجمة هاوارد أدران يوث سنتر came in the first place. وبهذا وصلنا إلى نهاية المحاضرة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.